فراسكم بسبب livreur يقدر يتانيلو لك بزاف les commandes. تصور معايا client اتصل به livreur، قال لي صيفط لي localisation. ال client قال لي ما تعرفش نصيفط localisation. وتصور معايا livreur فاش يقول لك client واش 2025 انت ما تعرفش تصيفط localisation، راه ما قدرتش نجيب لك commande ما صيفطتيهاش ليا. ال commande ضاعت الاخوان، سمعتو؟ ال commande ضاعت. ولكن هادشي علاش خاصك تتبع ال commande ديالك. الحمد لله هادشي معنا حنا راه ما تيوقعش، ولكن الا وقع livreur ما باقيش يعاود يحط فيها الضربه، ما باقيش نعاودو مع الضربه. ولكن شكون اللي بيعلمنا؟ ال client راه خصو ضروري réclamer. لذلك داكشي علاش حنا دايرين réclamation فابور. اي commande طلعت pas de réponse، طلعت injoignable، تنعاودو نتصلو حنا بال client: السلام عليكم سيدي، معك شركة توصيل اللي صيفطنا لك commande من مراكش، شركة ايروماكس، واش وصل؟ واش اتصل بك ال livreur؟ تيقول لك اه اتصل بيا. ايوا علاش ما خديتش commande؟ هنا فين من تيقول لي اتصل بيا تنجي تلقى pas de réponse. كيفاش اتصل بيا وهضر معاه وهنا pas de réponse؟ يعني كاين شي اشكال. تنقول ليه كيفاش وقع لك مع سيدي، الله يجزيك بخير ممكن تشرح لنا؟ تيقول لك لا راه قال لي صيفط لي localisation، ولا راه قال لي راني جاي عندك ما باقيش جا وكذا. ولكن هادشي راه ما يمكنش الاخوان نديرو بوحدنا. حنا راه الحمد لله تنديرو اقصى ما يمكن باش نعرفوا الاشكال فين واقع، باش ال commande تليفرا ان شاء الله تعالى. والحمد لله شي مناطق في المغرب راه واصلين فيهم 95%، كاين المناطق اللي واصلين فيها 87%. ماشي المشكل في ال livreur، المشكل في l'adresse، المشكل في l'adresse، المشكل في ال client ما باقي تصرت لي امور، المشكل في نمره التليفون. وكذلك يستحيل الاخوان تصيفطوا نمره فيها على الواتساب ما فيهاش مكالمات وتليفري ال commande. راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. اللي عطاك النمرة ديال الواتساب وباش déplacer لعندو راه توصل عنده وقت ال connexion ويخليك تماك واقف، راه ما يمكنش. الاخوان حاولوا توكدوا ديما ديما، توكدوا فاش تاخذ النمرة من عند ال client، وكد عليه: اخويا واش هاد النمرة فيها مكالمات؟ يقول لك ايه. خويا واش هاد النمرة فيها مكالمات؟ راه غدي عليك ال commande. اللهم حاول ولا ديروا هاد الخدمة اللي تيعاود يكونفيرمي les commandes ديالو. فاش توصل ال commande عنده تيكونفيرمي مع ال client على حساب ال commande. فاش يعاود يدير deuxième appel على حساب ال confirmation: السلام عليكم سيدي، ال commande ديالك راه واجدة، راه انا غنخرج عليك. ديك الساعة تتاكد. ما تحاولش تصل واتساب، ما تحاولوش تكونفيرمي في واتساب. الا تكونفيرمي في واتساب، بالنسبة للناس اللي تيخدموا واتساب وتتصلوا مباشرة في واتساب باش يشدوا ال client كمكالمه، مزيان ماشي مشكل، ولكن خاصك تعاود معاه مكالمه، توكد عليه اولا واش هاد النمرة اللي تنهضر معاك فيها مكالمات. الا قال لك هي، حاول تعاود توكد عليه مرة ثانيه. راه كاين اللي ما تيفهمش. عاود قول لي المرة الثانيه: خويا، اختي، واش هاد النمرة فيها مكالمات اللي تهضر معايا فيها واتساب؟ الا قالت لك هي مكالمات، حاول ما امكن تعاود تصل به مكالمه. هادشي باش تعتقوا les commandes ديالكم. راه بزاف les commandes تضيعوا بسبب هذا المشكل.